عليكم، نوري لكم هنايا magasin رخيص بالبزاف، كامل يجوا يشرو عليه. راني في دولارما، دوك ندخل ليه نوريكم واش يتباع كامل. هذا كاين منا تاع les meubles، هذا منا تاع liquidation. هذه دوك ندخل ليه نوريكم كاع واش راه يتباع. هنا كامل يشرو عليه وتصيبوا الحوايج كاع اللي تحبسوا عليها. راهي $1. هذه $1. هذه $1. هنا هذه عندنا تباع 15000، هايليك كيف كيف هايليك. هذه $5. هذه $4. هذه $2. هذا الشودر ها وشحال راه يدير $2. هاي بونتين هاوليك يتباع $4. هاوليك لوريال هاوليك $5 فورمان $4. هذا سمايل، هذا ميلك، هذاك عكس، هذا $5 هاوليك $4. هذا بغليمة c'est ça c'est $4. دوف and هذا $3. هذا c'est $3. Les vitamines هاليك B12 $4، هذا $1. هذا $5 هاليك. هذا $2. شوف هذا $1. هاليك شوفي عندي boîte comme ça. هاليك كاين هكذا، هذا $1 هاوليك. هذو $3. هذو $2 نشوفو فيهم. كاين هكا les assiettes، نوريكم باش تشوفو par rapport واش كاين. هذا هو ال magasin رخيص كاع هنايا في كندا. شوفوا هذا واش هذيك $3. هادو لي كدورة. هذيك الدولار هذيك عنده 6 دولار. C'est 4 $. Un crayon. هادو هام 3 $1 $1. C'est 4 $. هاو les marques اللي راهم عندهم. $2 $2. L'Oréal هاي شحال راهي؟ 5 $. $2 هادي. واش ثاني كاينين؟ هاهو هذا les boîtes. الحاجة اللي تحوسوا عليها تلقاوها. هاي هادو $3. الحوايج اللي تنيتوايي وكاملها. هذه صورت لكم presque كلشي شاملهم. حاجة اللي تحوسوا عليها تلقاوها. هادو $3، هادو كامل $3. هادو شوفوا هادو الكبار كاع $3، $4 هادو. ماشي $4. هادو c'est $5، هادو $1، $1. ومن نتاع نيلون. هذيك شابة، هادو 3 دولار. يعني 1 دولار les bancs. هذيك شوفوا واش عندهم. هادو 11 3 دولار je pense. ايه، Kit Kat هاي 3.50، Snickers هايلك. 1 دولار 50. Les bonbons. كل الأنواع تصيبوها. هادو 5 دولار. نوريكم شوية. واش عندهم؟ هذا كامل يجي يشريو عليهم. عندهم كامل الحوايج تحوسوا عليهم.